بسم الله الرحمن الرحيم. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه، بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي، يا لطيف يا عليم يا خبير، يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه،
بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه
بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه بخلقه يا خبير بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير